السلام عليكم. مرحبا بكم على قناة ماريا كرياتيف. أهلا بكم في حصة جديدة من السلسلة التعليمية لتعليم الكروشي للمبتدئات. اليوم هي الحلقة الأخيرة من سلسلة تعليم الكروشي للمبتدئات. في الحلقة هذه راح نوريكم غرزة جديدة إن شاء الله تفهموها وتجيكم سهلة. ما تنساوش حبيباتي فقط دعمي بالليجان والمتابعة للقناة حتى يصلكم جديد القناة من موديلات قناضر وأشغال بالكروشي وأشياء أخرى تهم المرأة. يلا حبيباتي نبداو في الدرس تاع اليوم. نبداو الغرزة، راح ندير سلسلة بعدد معين من الحلقات. المهم راح نوريكم الغرزة كيف راح تجي. ندير الكروشي تاعي في الحلقة الأخيرة، ندير لفة على الكروشي، بعد حوالي في الحلقة الثالثة. حاولوا يعني تعرفوا كيف تجي الغرزة هذه، برك ما يهمش الحساب من بعد يبان. نسحب الخيط بالكروشي إلى داخل الحلقة، تكون لي حلقة جديدة. هايليكم ثم هكا راح ندير غرزة عمود بلفة، ندير حلقتين مع بعض، بعد حلقتين مع بعض ونثبت الكل مع بعض. نزيد ندير لفة أخرى. هنا مش راح ندير في حلقة أخرى، راح ندير في نفس الحلقة. في نفس الحلقة نزيد نخرج واحدة حلقة، نثبت الحلقتين الأولى مع بعض ثم الأخيرتين مع بعض. نزيد ندير لفة أخرى، ندير عمود بلفة أخرى، نحط في نفس الحلقة في نفسها، ندير غرزة عمود بلفة، ندير غرزة عمود بلفة، نزيد ندير غرزة عمود أخرى بلفة في نفس الحلقة. هاك راكم تشوفوا نفس الحلقة. نزيد غرزة أخرى في نفس الحلقة، نزيد واحدة أخرى، نكمل حتى 6 ولا 7. في الثانية راح يبان الشغل. هذه الأولى، دوك راح نديرو الثانية باه يبان الشغل مليح. كيف من بعد 3 حلقات على بعض، 1 2 3، وندير لفة، ندير غرزة بلفة واحدة. تقدروا ديروا حتى بلفتين، 3 لفات على قدر، على حسب الباترون. هذه لفة، ندير حوالي 6 في نفس الحلقة. هنا في الرابعة في نفس الحلقة ندير 6 أعمدة بلفة أو لفتين باه نوريكم الغرزة. نزيد الثالثة نفس الشيء بعد 3. هذه تاني مهمة في الأساسية تاع الكروشيه، تحتاجوها بزاف. كي نطبقوا الباترونات راح تشوفوها بزاف معايا. ندير 6 أعمدة بلفة واحدة كما بديت على الأول. الغرزة هذه كما قلت لكم راهي مهمة بزاف ومليحة تستخدموها في الشغل كامل، حتى في الشغل تحبوا ديروا قنادر بها، تزينوا بها القنادر. نكمل ونرجع لكم. هذه اللفة الأخيرة. هذه هي الغرزة تاع اليوم. نديروا أعمدة بلفة واحدة أو لفتين في نفس الحلقة كما وريت لكم، في نفس الحلقة، وبين الغرزة والغرزة كاين فراغ حوالي 3 حلقات على حسب الباترون. هاي ليكم، هذه هي الغرزة تاع اليوم. هذه يقولوا لها الكوكياجة ولا الصدفة باللغة العربية، غرزة الصدفة. هذه تحتاجوها بزاف، ديروها حتى في ستون
مهم تحتاجوها في الخدمة بزاف. المهم حبيباتي، هذا هو الدرس تاع اليوم تاع غرزة الصدفة. ان شاء الله يكون جاكم سهل، ولكن حبيتوا التوضيحات ما عليكم غير تكتبوا لي في التعليقات. هذا هو الدرس الاخير حبيباتي في سلسلة تعليمية للكروشيه للمبتدئات. نشرت لكم حوالي 6 فيديوهات فيها جميع الاساسيات اللي تقدروا تشتغلوا بها الكروشيه بسهولة وبساطة. تابعوا معها وطبقوا، اكيد راح في الاخير تتعلموا الكروشيه. متنساوش حبيباتي جاموا المتابعة بالنسبة للمشاهدات الجدد إذا حبيتوا يوصلكم جديد القناة. نخلي لكم الفيديوهات التعليمية الأخرى في الأخير بالك تستفادوا منها. انتظرونا في فيديوهات أخرى وأشغال الكروشيه رائعة. إلى حين ذلك أترككم في رعاية الله وحفظه. سلام.